واحد صاروا عندك؟ 55. حلوين ولا كمان علي لفوق؟ عادي كيفك. شباب نطلعوا لفوق لو سمحتوا. الجهة الثانية تروح لعندها. بس ليش يقول الجزء ليش الثاني. يقولوا ليش يقولون ساحر ساحر؟ شو؟ يقولون ساحر. مين أنا؟ مين هدول؟ جيشك. الله يسامحكم، هلا هيك أنا بعدكم تحكوا لها؟ الله يهمتكم إلهي. كم شخص صاروا عندك؟ 80. طيب راح اجيب موبايل الثاني واجيك، بدي اشوف كم شخص صاروا عندك. Okay؟ Okay. اخ تفشكلت تفضح عينكم. كم واحد صاروا؟ دقيقة. كم واحد صاروا يا جماعة؟ صاروا 78. كفو، قلت لكم كفوها على 100، كفوها على 100، شو بكم؟ قلنا لكم على 100. طفى المكيف. دقيقة دقيقة خليني اشغل المكيف دقيقة. شو؟ كيف انت رحت من هني وطلعت من هني؟ خلعني. انا طلعت من والله طلعت من هذا الباب واجيت من هذا الباب. كيف؟ طلعت من هذا الباب واجيت من هذا الباب. شو كيف؟ لا لا شو بهالسرعة، مستحيل. يه دقيقة بدي اقوم شغل المكيف واجي. ويلي استغفر الله العلي العظيم. ويلي ويلي ويلي، ما هذا يا هذا؟ شنو هو ال speed هذا؟ انا بلعب معاهم يا اميمة. ها؟ بلعب معاهم. من هون؟ اللي بالي بالك. بسم الله الرحمن الرحيم. شفت ال speed هذا مبقيت باغا انا لا 90 لا 100 لا والو، ننزل بحالاتي. لا تستهبل سيري. لا انتو توأم. شلون يعني نحن توأم؟ كيف يعني؟ شو فيك شو فيك؟ طيب اقول لك الحقيقة. قول لي الحقيقة. هذا اسمه ذكاء اصطناعي AI، يعني انا مشغل AI على شو اسمه. حلو؟ حلو. في عندنا مغربي بعد يسوي نفس كده بس بطريقة ثانية.